يا صباح الخير عليكي. طيب، أنا دلوقتي افتكرت إننا ستات وألطف الكائنات، واعتزيت بنفسي وتمام. عندي هرمونات ومتلخبطة، وفي اليوم الواحد بحس ب200 إحساس، وبعمل أدوار كتير قوي. يعني أنا لسه ابنة ومطلوب أبر أهلي وأنفذ اللي هم عايزينه، وفي نفس الوقت أنا ومطلوب أربي عيالي واهتم بيهم وأعمل اللي يبسطهم. لسه عيلة وعايزة ألعب وأتنطط وأتبسط، بس ورايا شغل لازم يتسلم، وبعد الشغل عندي بيت وزوج اللي مفروض نكون سكن لبعض، بس بقينا زي 2 جيران مشتركين في نفس الشقة. ببان قوية وكله تمام وزي الفل وبهزر، بس من جوه أنا عايزة أعيط. وقت مليان لدرجة إني بحس إني بمثل دور في مسلسل، بس دي مش أنا، دي مش حقيقتي. أنا عايزة أوصل لحقيقتي، عايزة أرجع أنا تاني. بس أنا نفسها دي فين وسط الكركبة دي كلها اللي أنا عايشاها؟ نفسي بس الزمن يوقف بيا ساعتين، أرتب الدنيا جوايا وأظبط الأدوار اللي مش في مكانها دي، وبعدين أدوس بلاي. آخر حاجة فاكراها عن نفسي إني كنت حرة، بختار الأسلوب اللي أعيش بيه وأقضي بيه وقتي. كنت بشتغل الشغل اللي أنا بحبه مش اللي هيجيب لي فلوس أكتر. كنت بختار الناس اللي أبقى وسطيها، مش ناس مفروضة عليا ولازم أتعامل معاها ولا مش عارفة انسجم معاهم. كانت أكبر مشكلة بتواجهني ألبس إيه النهاردة، مشكلة المرفهين. عايزة أرجع لنفسي عشان أعرف أخلي حياتي اللي متعلقين في رقبتي أحسن. الكبير لازم يتظبط عشان يعرف يظبطكم. في الطيارة دايما المضيفة تقولك لو حصل مشكلة ساعد نفسك الأول، يعني تلبس نفسك اللايف جاكيت الأول وبعد كده تبدأ تساعد الناس. إنما هتساعد الناس وانت بتتخنق هتموت وهتموتهم. الكل هيبقى خسران لما الست تتعب. فنحاول مع بعض في الأيام الجاية نرتب الدنيا جوانا ونلاقي نفسنا، لأنه لو لازم نعيش الحياة دي يبقى نعيشها صح. وبفكرك إنك تيجي متأخر أحسن من إنك ما تجيش خالص. وأشوفك تاني الصبح. سلام.